سلام، كلمات لأم الراحلة. كانت هي، إنها أحن وأطيب وأجمل امرأة في العالم. كانت تغمر كل شيء بحبها وعطفها، تتقاسم دموع المهموم وتبتهج مع كل سعيد. هي البنت البارة، الأخت المهتمة، الخالة الحنونة، والعمة الطيبة، الزوجة المخلصة، الأم المدرسة. أمي، طبيبتي إذا مرضت، ابتسامتي إذا فرحت، منبهي إذا نمت. كانت معي تمسك يدي، تنظر إلي نظرات غريبة. فجأة رحلت، نعم رحلت دون سابق إنذار، لم تقل شيء ولو حتى وداع. ذهبت وتركت كل ما هو جميل فيها، تركت الذكريات، الكلمات، والأحاسيس. رحيلك ماما سيبقى معي للأبد. عندما شاهدت آخر أنفاس من أنجبتني، لم يكن فراقك هين، لكن كان أمرا مقضيا. أمي، أتذكر أوقاتنا سوية، فأبتسم، لكن قلبي يدمع. أمي هي الأسطورة التي رحلت، ولن أعاود ملاقاتها. حرمت من دعائك أمي، لكن سأبقى أدعو لك. ربي لا تحرم أمي الجنة، فهي لم تحرمني من شيء. اللهم ارحم واعفو واغفر لأمي، واجعلها من المبشرين بالجنة. اللهم اجعلها من أهل الفردوس الأعلى، واجعل جميع أمهات من أهل الجنة، واحفظ جميع الأمهات. آمين آمين آمين. أعمل لها تمثال يلي طيب.